الأحداث الزمانية مهمة للأمة حتى نعرف أين نحن موقعنا من الأحداث. أين نحن موقعنا من الأحداث. طيب، فالمقصود من وراء هذا الأحداث التاريخية الزمانية نحن نحتاج إليها حتى نحدد موقعنا في الخارطة، في خارطة الأمة، إلى أين وصلنا. سنأخذ بعض الأحداث التي هي حاصلة اليوم. مثلا عندنا أحداث سوريا، أحداث الشام. في أحداث الشام ورد عندنا حديث سعيد بن المسيب يقول: ستكون بالشام فتنة أولاها لعب الصبيان، كلما سكنت من جانب طمت من جانب آخر، فلا تتناهى، ويطلبون المخرج فلا يجدونه، حتى ينادي مناد من السماء يسمع أهل كل لغة بلغتهم، يعم أهل الأرض جميعا: ألا إن أميركم فلان فذلكم المهدي حقا فذلكم المهدي حقا فذلكم المهدي حقا. يعني ما معناها؟ معناها يقول: إذا رأيت الحكام يتساقطون ويقصمون وبدأت الفوضى وكذا، ستكون في تلك المرحلة في الشام فتنة. أول هذه الفتنة أول ما تبدأ سببها أطفال صغار يلعبون، سيسببون هؤلاء الأطفال الصغار فتنة كبيرة جدا في الأمة، وما تنتهي هذه الفتنة أبدا، ويتدخل العالم كله فيها، وما يستطيعون أن يحلوها حتى يأتي النداء السماوي هذا الذي يسمع كل أهل اللغة بلغتهم ويعم أهل الأرض جميعا على أن المهدي قد خرج. قال عندها تهدأ هذه الفتنة. تعالوا ننظر إلى أحداث سوريا. أحداث سوريا أول ما بدأت بأطفال خرجوا من مدرسة درعا، مدرسة الأربعين في درعا. خرجوا كتبوا على الجدران: ارحل يا بشار، جاك الدور يا دكتور. أطفال صغار يعني أعمارهم أقل من 15 سنة، حمزة الخطيب ووائل وثامر أسماء 3 4، يعني ليس لهم يعني غرض سياسي وليسوا مسلطين من جهة معينة. خرجوا من المدارس مثل الأطفال اللي يلعبون دائما في الشوارع وكتبوا على الجدار. أمر عادي. كتبوا هذه، أتى الأمن السوري: من كتب هذا؟ فلان فلان. دخل المدرسة وأخذهم وأخذ بعض مدرسين المهم وسجنهم، تعرضوا للتعذيب. بعد 8 أيام من سجنهم خرج أبهاتهم في مظاهرة يطالبون بإخراجهم، وجاءهم الأمن السوري بالسلاح، قتل 8 أنفار. خرجت مجموعة أخرى وجاء بالسلاح، اندلعت الأحداث بعدها. الآن حتى تقرير الBBC بهذا الشكل، بنفس الترتيب وبصور الأطفال وكل شيء بنفس الترتيب، أنها بدأت من مدرسة الأربعين. يعني ما كانت في بداية أمرها على أساس أنه ارحل يا بشار كمثل ما كان بالشعوب الأخرى، لا، كان أطفال صغار يلعبون. قال بدأت بأطفال يلعبون. يقول: يطلبون المخرج، يعني مع هذه الفتنة لما بدأت يحاولون أن يطلبون المخرج، يجمعون عليها مؤتمرات عالمية يحلونها، مبعوثين دوليين، جنيف 1 و2 والجامعة العربية وغيرها، دول الانحياز، التضامن الإسلامي، كوفي أنان، الأخضر الإبراهيمي، وهلم وجرى، ولم تحل. قال: فلا تتناهى، مش رايحة تنتهي. أتت في رواية أخرى: حتى تبلغ بقيع الغرقد، حتى تبلغ بقيع الغرقد. أين بقيع الغرقد؟ لا، بقيع هي شجرة الغرقد ذكر في الأحاديث أنه في فلسطين، لكن بقيع الغرقد هي منطقة البقيع، قبور أصحاب رسول الله في المدينة. البقيع هو يسمى ببقيع الغرقد كذا، لكن هم يختصروه باسم البقيع. تمام؟ يقول لك بمعنى، يعني معنى الأثر يعني لن تنتهي هذه الفتنة حتى تبلغ الديار السعودية لما تدخل عندهم. فلا تتناهى حتى تبلغ بقيع الغرقد. والرواية الثانية: فلا تتناهى، ويطلبون المخرج فلا يجدونه، حتى ينادي مناد من السماء يسمع أهل كل لغة بلغتهم، يعم أهل الأرض جميعا. لما تأتي على هذه الشروط ستجدها متوفرة في القنوات الفضائية. نداء سماوي يسمع أهل كل لغة بلغتهم، يعم أهل الأرض جميعا. كان يشترك القنوات الفضائية. قنوات الفضائية من أين تصدر؟ من الأقمار الصناعية، صح ولا لا؟ وهي موجودة في السماء. طيب، الأمر الثاني: بكم لغة موجودة؟ كل لغة العالم موجودة. هي فقط في اليمن ولا في كل أقطار العالم؟ في كل أقطار العالم. إذن لها الثلاث الشروط منطبقة عليها. يعني كأن الآثار تشير إلى أن المهدي عليه السلام سيخرج في زمن
الحضارة الحديثة. المهدي عليه السلام سيخرج في زمان الحضارة الحديثة. تفضل خلي. لا مش تتجلي والله بس الجبل مش ذكر البيت بس. طيب فالحاصل بالأمر على أنه هذه الثلاث الشروط كلها موجودة قلنا في القنوات الفضائية، كأنه يشير لنا يعني في الأثر يقول لك ستستمر فتنة الشام حتى تسمع في القنوات الفضائية على أن نشرة الأخبار تعلن أن المهدي يبايع بين الركن والمقام. في ذاك الوقت تهدأ فتنة الشام. ليش تهدأ؟ لأن أصلا أهل الأرض كلهم يأتون يجتمعون عليه. يأتي الناس نجيا في فوضى. قال يا جابر وأن يكون خلاف في كل أرض، خلاف في كل أرض. اليمن يسلمون، الشام تسلم، مصر تسلم، العراق تسلم، فعندها تهدأ الفتن التي عندهم. يا جابر وأن يكون خلاف في كل أرض، في كل أرض، بل حتى تبلغ أرض الحرمين سنأتي عليها. فالحاصل بالأمر على أنه يشير كأن المهدي عليه السلام في هذه الحضارة الحديثة، وهذا حقيقة رد على بعض علماؤنا ومشايخنا الذين لم يتفقهوا فقه كامل في هذا الباب، يعني ضعيفين من ناحية التعامل مع أحاديث الفتن، في إهمال، إما إهمال متعمد أو مسيس أو أنه يعني الغفلة والخوف من هذا الباب. وإلا فالصحيح فيها على أن هذا الباب له فقه. إذا أتينا في الأحاديث سنجد أن المهدي عليه السلام في بعض الأحاديث الأخرى تشير إليه أنه يخرج ما بين مكة والمدينة، يذهب إلى مكة والمدينة ذهابا وإيابا 3 مرات، وإذا حسبناها ذهاب وإياب لوحدها 6 مرات في أقل من شهر. حتى يقول الإمام البرزنجي يقول وهذا يدل على أن المهدي من أصحاب الخطوة تطوى له الأرض. بالطبع البرزنجي في زمنه قبل الحضارة هذه الحديثة، لكن لو أتى الحضارة الحديثة أمر عادي جدا أنه يذهب ويأتي. الأمر الثاني أيضا في الملحمة العظمى، الرسول صلى الله عليه وسلم يتكلم عن الملحمة فيقوم إليه عمران بن الحصين فيقول يا رسول الله من إمام الناس يوم ذاك؟ من هو الخليفة على المسلمين؟ قال مهدي رجل صالح من أمتي. طيب ماذا يقول الرسول في الملحمة العظمى؟ يقول وإن السفود في ذلك الزمان ليخترق الرجل العظيم، وإن السفود في ذلك الزمان ليخترق الرجل العظيم. قال السفود هو شوك صغير أو هو حديثة صغيرة مدببة، يعني الرصاصة والشظية. يقول ولا يضر الرجل يوم ذاك أن يكون معه الصمصامة الذي يجدع الأنف، أن يكون معه القناة أينما وضعه أبانه. يقول في ذلك الزمن أنت لا تحتاج إلى سيف حاد، أنت تحتاج إلى قصبة مفرغة أينما توجهها تصيب بها. واضحة. يقول وإن الطير لا يقذف عليكم وعليهم. فما هو هذا الطير اللي يقذف علينا وعليهم؟ طيران. يقول وإن الطير لا يرشقكم من أجنحته بنيزك من نار. النيزك قال قطعة الحديد التي تكون فوق رأس الحربة، الحديدة التي تكون فوق رأس الحربة ومدببة وتكون ملتهبة نار تنطلق من جناح الطائر. وإن الطير لا يرشقكم من أجنحته بنيزك من نار. تمام. يقول فتمطر عليكم السماء نارا من كبريت ونارا من زفت ونارا من نفط. قال فيقعون في مهيل من الأرض بعد صواعق ورواجف تصم الآذان. فيقعون في مهيل يعني الأرض تتحول إلى أرض رمادية، إلى رماد الأرض تتحول. فيقعون في مهيل من الأرض بعد صواعق ورواجف تصم الآذان. فما هي هذه إذا كانت سيوف ورماح وخيول؟ مش معقولة يأتينا أصوات بهذا الشكل تصم آذاننا. الأرض ترتعد تهتز والصوت كمثل صوت الرعد يضرب، يعني إشارة إلى الطائرات والهواء. طيب وكذلك الآثار في هذا الباب كثيرة، إلا أن قلنا الإهمال الفقهي في هذا الباب فقه التحولات ضعف جانبه عند العلماء، ولا موجودة في كتب الفتن وكتب السنن. طيب نرجع مرة أخرى إلى أحداث الشام. يقول فيها أن صاحب الفتنة في الشام رجل يقال له الأصهب، رجل يقال له الأصهب. والأصهب هو اسم من أسماء الأسد. الأسد اسمه ضنفر والليث وقسورة والحارث وأسامة والأصهب، فيعني معناه اسمه فيه لفظة الأسد. تمام. واسمه واسم أبيه على 8 أحرف. بشار حافظ، 4 بشار وحافظ.
هذا 8 أحرف. قال عنه في الرواية يقول طويل العنق مديد الجسم أزرق العين أصفر اللون مصفح الرأس جعد الشعر مسترسل الذراعين والساعدين يقتل الحرية ويقتل الأطفال والنساء ويطحنهم بالقدور وينشرهم بالمناشير. كأنك ترى هي نفسها القدر البرامج رجبته على غير الناس واضح. وبعدين مثل ما قال القدور المتفجرة هذه والبرامج المتفجرة، شوف اللفظة إيش يقول، يطحنهم بالقدور، ما قال يطحنهم في القدور. فلو قال في القدور يحتاج القدر أن يكون موجود ويضعهم فيه ويطحنهم في داخله سواء بزيت حار أو ماء حار أو بأي طريقة أخرى. لكن لما يقول بالقدور يدل على أن القدر من فوق آتي. لفظ دقيق جدا، يطحنهم بالقدور. قال يقتل الحرية، يقتل الحرية. ثورة مش اسمها ثورة الحرية، ثورة اسمها حقا ثورة الحرية. ولذا حتى هم ينادون يكتبون في أعلام حرية حرية يكتبون في أعلامهم كذا.